السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. رجعنا من بعد رمضان. نتمنى ان شاء الله باش نكونوا صمنا ايمانا واحتسابا وغفرنا الله الذنوب ديالنا. عرفتوا رمضان تبارك الله تتكون فيه شوية الشقا وشوية، المهم تيكون العبادة، الله يقبل منا يا رب العالمين، وتيكون الكوزينة ضروري منها. بالنسبة لهاد la machine هادي lave-vaisselle، بغيت نشكرها لكم لانه الصراحة تستاهل الشكر. انا وقت ما الصراحة خدمتها تنترحم على اللي خرج لينا هاد la machine هادي، نفعتنا بزاف، و surtout قلت في هاد رمضان كان فيه شقا بزاف، وعلى طول العام الصراحة، على طول العام كتنفع بزاف بزاف. انا راه تقريبا عندي 3 سنين هادي باش شريتها وباقيه مزيانه. هاد la marque ديال خديتها من بيم، واخا انا ما كنديرش الاشهار حتى شي حاجة، ولكن الصراحة تقريبا، المهم تقريبا ماشي تقريبا 3 سنين هادي عندي، لانه دوزت من رمضان ورمضان ورمضان، دابا هذا الثالث باش كاع دوزت بها 3 رمضانات تبارك الله، راه مزيانه. غير خاص بنادم يحافظ عليها شي شوية لانه فيها واحد الشبكة كاينه لداخل. بالنسبة للمواعن الانسان يحاول يمسحهم شي شوية، ما يخليهمش ماشي يخلط واحد المواعن فيها وصافي راه كوا صافي راه بلوسخ ديالهم بداك البقايا ديال الطعام. لا، واحد ال papier، واحد كلينيكس ولا شي حاجة يدوز بنادم على دوك الطبيصلات والمواعن داكشي باش كتنقصي منها شوية سميتو دوك الاوساخ وداكشي وصافي، وديري فيها المعينات ديالك. الانسان الا حافظ عليها راه تبارك الله، هي شوف راه شحال من عام عندي وراه باقا مزيانه الحمد لله. ايوا المهم هي هادي هوم ماكس، كنت خديتها كي قلت لكم بيم، كنت خديتها ب 44000 ريال، 44. تقريبا زعما كي قلت لكم راه 3 سنين هادي وهي معايا عندي، راه مزيانه باقية مزيانه الحمد لله، ما خسرت ليا حتى شي حاجة، ما عمر زعما شي حاجة خسرت فيها، الا كي قلت لكم هذيك حافظ على بنادم ديك البقايا ديال الطعام ما يعاود باش ما نقصتهم الانسان حيدهم راه مزيان. كاينه هنايا بلاصة ال sel، واحد النقطة راه مكتوبة فيها sel، ما حطيتش عليها صبعي ولكنها باينة، وحده فيها liquide تتشعل فيها البوله حمراء، الا خاصها ال sel تتشعل، الا خاص liquide تتشعل. هنايا كاين ديك 50 دقيقة، وكاينه 65 دقيقة هذيك ديال سميتو ديال ليدام. انا الصراحة ما كنخدم 65 دقيقة، كنخدم غير 30 دقيقة اللي هي هذه، كندور على اليمين راه هي 30 دقيقة صافي اللي كنخدم. نهار خديتها ما عمرني خدمت شي توقيت اخر، 30 دقيقة كافيه تبارك الله. économique هي فيها A plus، A plus راه زعما يكون اقتصادية لا من ناحية الماء ولا من ناحية الضوء. المهم راه تقطعات ليا راه تبارك الله شحال هادي عندي، خصني نحيد نيت هاد الورقة، خصني نحيدها راه صافي تقطعات ليا بركة. المهم هي هادي الداخل ديالها هو فيها هاد الشبيكه ديالي على اليمين، تنحط فيهم بحال دابا شي مغرفه عندي طويلة، داك شي حاجة طويلة هكا تنحطها تنستفهم تما، والداخل راه تباصل باص تباصل باص الكيسان راه هي في الجنب، تنستف الكيسان تما وتبيصلات راهما تما واي حاجة. المهم راه تبارك الله السيدات راه غادي يعرفوا كيفاش يتولوا داكشي وكيفاش يحطوا المعينات ديالهم. هذا الفوق، هذا التحت فيه هذيك الشبيكه تنديروا فيها المعالق، هذيك راه كتحيد، تنحيدها تزوليها تتعاودي ديري فيها المعلقة وترديها لبلاصتها. اللي هي هذه، هي هذه كندير فيها المعلقات والمواس والفراشط وكاع داكشي باش نخدمو راه كنديرو. الا العود، انا الصراحة العود ما تيعجبنيش نديرو فيها، دوك المغارف العود داكشي نغسلوهم الراس، تديري المعلقات والمواس inox. ومن هنايا بلاصة التباصله راه هي ديك البلاصة راه فيها التباصله كديري. المهم راه المراة غادي تعرف كيفاش تبارك الله تحط مويناتها وكيفاش تستفهم السيدات الدار راه حادقين العيالات. المهم انا حنا نوريو البنات اللي باقي ما باقي صغارات. هنايا عندي بلاصة الصابونه راه هي هذيك بلاصة الصابونه. هنايا بلاصة هذاك ال liquide، هذاك ال liquide كتقول لك انا كنبدلو الا ما بقاش عندي تنبدلو بالخل الابيض. انا الصراحة ما عمرني درت الخل الابيض، ما عمرني جربته. كاينه كتقول لك درت في بلاصتها الخل الابيض. المهم انا كندير ال liquide ديالي هنايا. وراه تشعل البوله الحمراء، الا كان خاصك liquide تتشعل لك البوله الحمراء، خاصك le sel الملحة كتشعل لك بلاصة الملحة. راه غادي نوريكم بلاصة الملحة حتى هي. بالنسبة لهادو ال liquide والملحه كيديروا مرة في شحال. والصابونه راه على حسب يوميا، هذيك كل غسله كديري الصابونه. هنايا عندي الشبكة كي قلت لكم هانتوما تقريبا شي شوية فيها الوسخ قليل، ماشي فيها شي حاجة كثيرة. حيت كنقي انا الماعن ديالي بال papier تنمسحهم ولا بشي زويف، عاد كنحطهم يتغسلوا باش تبقى ليا هاد الشبكة هادي ما يتحصرش ليا الماء فيها. ولا كان وقعت لي واحد المرة لقيت فيها مع عظم ديال، داز ليا شي عظم ما شفتوش ديال واقيلا الحامض ولا ما نعرف، وفاضت ليا بالماء. الانسان يكون على بال من هاد القضية هادي، ينقي المعينات ديالو بشي papier ولا شي زويف ولا شي حاجة، وعادي يدير الماعن باش تبقى تحافظي على ما تخسر لك ما والو. كي قلت لكم راه 3 ans هادي باش عندي راه باقا مزيانه، غير المهم بنادم يحافظ وصافي، ينقي شي شوية ماشي يخلطو تحتي الماعن هكاك بداك البقايا الطعام هكاك. بالنسبة لهاد الفرفاره ضروري ملي تكملوا تحطوا الماعن ديالكم وتستفوهم في الفوق وفي التحت، ضروري دوزو يديكم. هذه مرحلة مهمة. هاد الفرفاره هادي دوزوها، الا دازت مزيان صافي مزيان، الا سمعتيها دارت شي صوت عرفي راه خارج لك شي طبسيل ولا شي حاجة هابطة ولا شي حاجة. اذا كوني على بال، ستفي المعينات يكونوا مقادين داكشي، عاد ودوزي الفرفاره، عاد سدي الفرفاره. كاينه وحده تاع الفوق وحده تاع التحت، كاع دوزي يديك على الفرفاره عاد خدميها. هنايا بلاصة الملحة، الملحة كي قلت لكم حتى هي راه مرة شحال كديريها، ماشي هي وال liquide ما كديروهمش كل غسله، كل غسله كنديروا الصابونه. بلاصة الملحة اللي هي هادي انا مدابزه معاها كنحلها بعض المرات، انا كتشد ليا شوية surtout في السدان، مازال في الحلان غير تتحل. هنايا هو فيها الماء، كديري الماء والملحه. بالنسبة لي اول مرة جابتها راه غادي دير فيها الماء والملحه، ومن بعد كتبقاي ديري الملحة، الماء تيبقى، نبقى ندير انايا الملحة وقت ما طلبات لك الملحة. راه كاينين دوك كي قلت لكم دوك البيضات حمرين، الا خاصها الملحة بلاصة ال sel تيقول لك راه تتشعل بوله حمراء، الا خاص ثاني ال liquide تتشعل بلاصة بوله حمراء بلاصة ال liquide هذيك اللي وريتكم في الاول كاع. صافي المهم كملتي الملحة، درتي كلشي، درتي المعينات ستفتيهم. كي قلت لكم جربوا الفرفاره، هي الفرفاره ديال الفوق تنجرب فيها، تدوزيها بيديك بحال هكا، ما كتسمعيش شي صوت، ما كتسمعي حتى شي حاجة، كتعرفي بانه المعينات ديالك راه مستفين مقادين، ما هابط لك حتى شي حاجة، ما هابطة لك لا طبسيل لا حتى شي حاجة هابطة. صافي راه تتعرفي بانه راه مزيان، كلشي مزيان، كلشي هو هذاك. سمعتي شي صوت بحال هكا تتحركي فيها، سمعتي شي صوت حبسي، قلبي، شوفي بيديك، شوفي اشنو اللي قايس لك الفرفاره، قديه ومزيان وصايبيه صافي. وديك الساعة تسديها صافي وكتخدمي. كي قلت لكم انا تنخدم 30 دقيقة هي ما كنخدم. بالنسبة كي قلت لكم الصابونه هي هذه، انا كنستعمل هاد la marque انا ديالي كنشري تقريبا من نهار خديتها وانا كناخذ هاد la marque. كاين des marques كثار، انا ما كندير اشهار حتى شي حاجة، كاين des marques مزيانين. انا خديت هادي هاد فينيش تعجبني نديرها. هذا قلت لكم الصابونه، هاد الصابونه كديروها في كل غسله. هذاك السائل الملمع اللي قلت لكم، هذاك تا هو مرة في شحال عاد كيطلب لك تشعل لك البوله حمراء، عاد كتعمر، تبقاي تكبي تعمري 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 حتى يبان لك السائل خارج كتسدي. هذه الملحة حتى هي نفس la marque بحال بحال، راه غير بغيت نحلها وتقطعات ليا وانا نديرها في هاد البواطه هادي. ها هي شتي الملحة هي هادي، ملي كيطلبوا لك الملحة راه كتبقاي تتكبي في الملحة، تعمري بلاصة الملحة. انا درتها كي قلت لكم في هاد البواطه، نفس la marque الملحة، نفس la marque بحال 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 صافي. وهادشي اللي كاين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.